في عملاء كتير كلمونا على الواتساب بيسألوا على جهاز اكسس ار بي جي. الجهاز متوفر عند كل محلات قطع غير المصاعد في القاهرة، في حلمية الزيتون، في الزاوية الحمراء، في جسر السويس، في فيصل، وبرضه في اسكندرية في سيدي بشر والعجمي، وبرضه في اسماعيلية ومناطق تانية كتير. ولو الجهاز مش متوفر قريب منك ما تقلقش، لأننا بنوفر خدمة الشحن للمحافظات. وممكن تبعت لنا على الواتساب لأي استفسار آخر. ما تنسوش لايك للفيديو وشير وسبسكرايب لمتابعة كل جديد.